السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم، ما تنساوش تصلوا وتسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. شوفوا، اليوم شاركت معكم الخبز تاعي. هنايا تحذف لي الفيديو البنات، نحسبت روحي راني نصور وانا من نبداو. هنايا المقادير، درت هنايا bol مسيمده، يعني الدقيق يكون مسحوق او متوسط. درت شوية ملح حسب الحاجه، درت مغرف خمارة تاع الخبز، مغرف كبيره. اليوم صبحت مريضه الشيرات، سمحوا لي على la voix. كما راكم تشوفوا هنايا درت bol تاع ماء، هنا خلطهم غير بيديا. شوفوا، نخلو هذيك الخماره تتفاعل ونعاودو نرجعو نخدموها. هنا نغطوها، خلوها تختمر. هنا عاود وليت ليها. شوفوا الشيرات، العجينة كي راهي دايرة. بالطبع كنت ضربتها شوية بيديا كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. شوفوا كيفاش راهي تلعب. نبقاو نضربوا فيها كيما هكا الشيرات حتى دير معنا الخيوط، ونعاودو نرجعو هنا نفرغوا عليها الفرينة. ندخلوا الفرينة في داك الدقيق تاعنا اللي كنا خدمناه من قبل. هنا ما نحتاجو لا دلك لا والو الشيرات، هنا نبقاو نضربو كيما راكم تشوفوا هكا، نبقاو ندخلو في الهواء في العجينة. حوالي دقيقتين. شوفوا كيفاش العملية راهي. هنا بعد ما غطيتها خليتها اختمرت شوية، نعاودو نرجعو نضربوها. شوفوا الشيرات هنا ما يتلاصق معانا ما والو. هنا العجينة تاعنا ولات طرية وشابه. شوفوا نبقاو ندخلوا لها ايضا في الهواء مرتين او ثلاثة كما تحبي. نعاودو نخلوها تختمر ونجو هنايا نقرصوها. شوفوا الشيرات النبايل اللي دارتهم. هنا راني نقول لكم باللي دهنت السنيوات ودرت الظلفه، هذه ظلفه درتها بعد ما غسلت الظلفة ونفختها ليلة في الماء باش ما تنحرقناش. قطعتها كيما هكا، حطيتها في السنيوات. جبت هنايا سميد متوسط. شوفوا الشيرات العجينة كيفاش راهي، تخافوش منها. شوفوا كيفاش درت لنا النبايل، يعني راهي ناجحة 100%. شيرات كيما السفنج مين يديروه. شوفوا ما تتلاصق ما والو. الشيرات حبيت نقول لكم المشاهدة راهي قليله و les j'aime راهم قلال. الا تمت كيما هكا غادي نحبس كاع من اليوتيوب. ديروا les j'aime، بارطاجوا لحبابكم، راني اختكم في الله. غادي نقرصوها كما راكم تشوفوا كامل. وهنا تكون الكوشة تاعنا تحمى ونحطوها نخلوها تخمر. بعد ما تخمر ندخلوها للفرن. ياك الشيرات كاع تعرفوا طيبوا الخبز وتعرفوا، ولكن حبيت نشارك معكم الطريقة تاعي. شوفوا الشيرات من كي ننزلوا لها الخمران ما نضربوهاش غير بسياسة باش الخبز تاعكم يجي ناجح. نديروا لها شوية سانوج ولا حبه الحلاوة، واللي حبت ما ديرش ما ديرش. هنايا قلت لكم كنت نصور وانا حسبني ما كنتش نصور، حسبت كنت نصور شيرات. هذا هو الخبز تاعي، شوفوا من الداخل كي جا داير. نتمنى les vidéos يعجبكم الشيرات، ما تنساوش الدعم والمشاركة، والى فيديو اخر ان شاء الله.